الشخصيه. بما انه باش نحكيو على caméra café، باش نشوفوك هل تفهم في القهاوي ولا لا. باش نعطيوك انواع نتاع قهاوي، باش نغمضوا لك عينيك، باش تذوق القهوه. لا لا، حليب رايب عادي هذاك. باهي، باش تذوق القهوه. باهي، يلا باش نغمضوا لك عينيك جميله، باش ندخلوا الطاولة بالقهاوي. تي قداش عندنا من نوع احنا في تونس؟ لا لا، قهاوي معناتها طيبين. لحظه، الطاوله، يلا باندا، اختار لنا تو انا باندا. باندا بس. اه merci، climatisée اللي لابسها ولا؟